إنها السلحفاة، علي أن أتحداها في سباق وأفوز. أهلا أيتها السلحفاة البطيئة. مرحبا مرحبا أيها الأرنب. ما رأيك في سباق فيه أنا وأنت مع بعض حتى نهاية الغابة؟ نعم نعم أنا أحب السباقات كثيرا. إذن تعالي وقفي عند خط البداية. 1 2 3. أوه إن السلحفاة بعيدة جدا، علي أن آخذ قيلولة بسيطة. أوه إنه الأرنب، سأدركه نائما وأتخطاه. لقد نمت في السباق. رائع رائع، لقد فزت.